من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. كلامنا عن الفرع الثاني من الفرعين الاستطراديين اللذين ذكرهما الشيخ في المسألة الأولى. الفرع الثاني هو عن بول الإبل، وفي هذا الفرع نطرح سؤالين، الثاني منهما يعتمد على الأول. السؤال الأول: بول الإبل هل يجوز شربه اختيارا أو لا يجوز شربه اختيارا وإنما يجوز اضطرارا؟ هذا السؤال الأول. السؤال الثاني: بول الإبل هل يجوز بيعه وشراؤه أم لا يجوز بيعه وشراؤه؟ طبعا السؤال الثاني يعتمد على السؤال الأول. أما السؤال الأول وهو أن بول الإبل هل يجوز شربه اختيارا أو لا يجوز شربه اختيارا، الجواب: لدينا قولان في المسألة. القول الأول ذهب إلى جواز شرب بول الإبل اختيارا، قال لا بأس بشربه اختيارا. زين، ما هو الدليل؟ استدلوا على ذلك برواية اللي هي رواية الجعفري. أقرأ لك نص الرواية حتى نرى دلالتها وسندها. عليكم السلام ورحمة الله. رواية الجعفري عن محمد ابن يحيى عن أحمد ابن محمد ابن عيسى عن بكر بن صالح عن الجعفري قال: سمعت أبا الحسن موسى عليه السلام يقول: أبوال الإبل خير من ألبانها، ويجعل الله عز وجل الشفاء في ألبانها. زين، هذه الرواية نجيلها سندا ودلالة. أما سندا فالرواية عن محمد ابن يحيى، طبعا محمد ابن يحيى العطار، لقب العطار وإن كان ما ذكر هنا في السند، اللي هو شيخ الكليني، وهذا ثقة إمامي لا إشكال في ذلك. عن أحمد ابن محمد ابن عيسى الأشعري، هذا أيضا ثقة إمامي. عن بكر بن صالح عن الجعفري. طبعا هذه الرواية يقولون بمجملها ضعيفة السند، ضعيفة السند في بكر بن صالح فإنه لم يوثق. هذا من حيث السند. طبعا أنا أوصل دائما الروايات التي نمر عليها في المكاسب، سواء صار عندنا وقت الراجحة سندا أو ما صار عندنا وقت لمراجعتها سندا، حاول أن شنو أنت تلزم نفسك في كل رواية أن تراجعها شنو سندا، حتى أولا تعتاد على الطرق السندية، وثانيا تميز بين الضعيف وغير الضعيف. فخلي برنامج عندك كل رواية ناخذها راجحة، سواء صار عندنا وقت الراجحة بالدرس أو ما صار عندنا وقت الراجحة بالدرس. المهم هذا من حيث السند. أما إذا جئنا إلى الدلالة فالرواية ماذا تقول؟ أبوال الإبل خير من ألبانها. طبعا نريد أن نستدل بهذه الرواية على شنو؟ على جواز شرب الأبوال. كيفية الاستدلال؟ نقول: الإمام عليه السلام في هذه الرواية في مقام التفضيل، في مقام بيان الخيرية، أن الأبوال خير من الألبان، فإذا كانت الأبوال
مفضلة على الألبان، مفضلة على الألبان، وكانت الألبان يجوز شربها اختيارا أو لا يجوز؟ يجوز شربها، فالأفضل يجوز شربه اختيارا. هاي كيفية الاستدلال، أن الإمام فضل الأبوال على الألبان، والألبان يجوز شربها اختيارا. إذن الأبوال شنو؟ يجوز شربها اختيارا. هذه كيفية الاستدلال. نوقش في هذه الكيفية بمناقشتين، ناقشوها بطريقتين. النقاش الأول أو المناقشة الأولى، إن الرواية لو كانت في مقام تفضيل الأبوال على الألبان صح كلامكم. لو كان الإمام يريد يفضل، عليكم السلام ورحمة الله، لو كان الإمام يريد أن يفضل الأبوال على الألبان فاستدلالكم شنو؟ صحيح. ولكن الإمام ليس بصدد ذلك، وإنما الإمام بصدد ذم الألبان. وهذا تعبير عرفي، يعني الإمام شو يريد يقول مع أن الأبوال مذمومة ولا قيمة لها، مع ذلك هي أفضل من الألبان. يعني شو يريد يذم؟ يريد يذم اللبن، وهذا متعارف عندنا. يعني هسه واحد مثلا يجي يقول مثلا، خلينا نحكي حكي سياسي مثلا، علي حسن المجيد وصدام، واحد يجي شو يقول صدام أفضل من علي حسن المجيد. يعني شو يريد يقول لك؟ هو في مقام جمع علي حسن المجيد، مو في مقام مدح صدام. أو بيهم يقول لك شارون أفضل من صدام، ليس في مقام مدح شارون، وإنما في مقام ذم صدام. فالإمام شو يريد يقول حتى الأبوال أفضل من ألبانها، يعني ألبانها مذمومة إلى درجة حتى أن الأبوال أفضل منها، فهو في مقام ذم الألبان وليس في مقام مدح الأبوال. زين، إذا كان في مقام الذم أكو دلالة في الرواية أو ماكو دلالة بعد على جواز الشرب؟ ماكو دلالة بعد بالرواية. فالدلالة في الرواية مبتنية على أن الإمام في مقام المدح، ولكن الرواية في مقام ذم الألبان لا في مقام مدح الأبوال، فلا دلالة في الرواية على جواز الشرب. هاي المناقشة الأولى. هاي المناقشة بل يعني هو الإمام شلون بين هنا ذم الأبوال في المثال مثل ما ذكرناه شارون من قبله، احنا جينا الموضوع اثنين مو سليم الجماعة اللي باين بيناتهم، بينما هنا من يقول أن الإمام عنده البول سريع، يعني هنا ماكو. لا، بشكل عام أن الأبوال عادة من الخبائث، لذلك استدللنا على أبوال الغنم والبقر أنها من الخبائث، عادة أمر متنفر منه عرفا. الأبوال هو راح نجاوب عن هذا الإشكال احنا. فالمستدل يقول هو أمر منبوذ عرفا، فالإمام شو يريد يقول؟ أن الأبوال مع أنها مذمومة وما بها فائدة، مع ذلك هي أفضل من الألبان. يعني الألبان شنو وضعيتها كلش. هذه المناقشة الأولى. الجواب عنها نجيب عنها بجواب. الجواب الأول أن الإمام لا يمكن أن يكون في مقام ذم الألبان. لماذا؟ لأن ألبان الإبل ليست أكلا نادرا في ذلك الزمن حتى يذم من قبل الإمام، وإنما الألبان طعام شائع بين العرب الرحل وغيرهم في ذلك الزمان، فكيف يذم من قبل الإمام؟ هذا أولا. ثانيا، توجد قرينة في الرواية على أن الإمام ليس بصدد الذم، وإنما الإمام بصدد المدح. ما هي هذه القرينة؟
أحسنت، هي ذيل الرواية. وجعل الله عز وجل الشفاء في ألبانها، هذه صيغة مدح لو ذم. جعل الله الشفاء في ألبانها، هذه صيغة مدح. فالرواية إذن في مقام المدح، فالمناقشة الأولى غير واردة. عادة الطعام الشائع مو مذموم. مو أقصد أن الشيوع له مدخلية بالمدح إيه له مدخلية. لا هاي لأمور أخرى، يعني لأمور أخرى ثم بسبب آخر. لكن بشكل عام إذا كان هناك طعام وشائع بين الناس عادة لا يذم، لأن الناس ليش اختاروا؟ لأنه طعام أساسي كان للأعراب، يعني الأعراب والبدو الرحل كان طعامهم الأغلب هو شنو؟ من ألبان الإبل. فالإمام ليس في مقام الذم. إذا ما قبلت هاي أقبل الثاني، أنه القرينة المتصلة وجعل الله عز وجل الشفاء في ألبانها. الشفاء في ألبانها هذا مدح أم ذم؟ هذا مدح. هاي المناقشة الأولى مردودة. المناقشة الثانية أن الإمام حينما يقول أبوال الإبل خير من ألبانها، هذه الخيرية والأفضلية لا تستلزم جواز شربها اختيارا، بل الإمام ناظر إلى جواز شربها اضطرارا للاستشفاء. يعني كما أن الألبان يستشفى بها من الأمراض، كذلك الأبوال يستشفى بها شنو؟ من الأمراض. فالرواية تريد أن تقول الأبوال خير من الألبان في استعمالها للاستشفاء، يعني للاضطرار. يعني شنو دليلنا على هذا؟ دليلنا قول الإمام ويجعل الله الشفاء في ألبانها، يعني كما أن الألبان فيها شفاء لبعض الأمراض، الأبوال أفضل لأن فيها شفاء لكثير من الأمراض. بناء على هذا فالرواية ناظرة إلى تفضيل وتجويز شرب الأبوال بحاله في حالات الاستشفاء من الأمراض، كما أن الألبان فيها شفاء كذلك الأبوال أفضل من الألبان في الشفاء، فتجيز لنا شربها اضطرارا وللاستشفاء، ولا دليل في الرواية على شنو؟ على جواز شربها شنو؟ اختيارا. هاي المناقشة الثانية، وهاي المناقشة الثانية أقوى من المناقشة الأولى. شيخنا بس هم مردودة، يعني قصد هسه أبوال الإبل خير من ألبانها أحيانا، هيك قصد الإمام؟ لا مو أحيانا، يعني عند الاضطرار. لا كمل الرواية، خلينا نقرأ الرواية كلها. الشيخ ذيل الرواية ما ذكرها، خلي ذهنك تسوي الرواية. شو يقول الإمام؟ أبوال الإبل خير من ألبانها ويجعل الله عز وجل الشفاء في ألبانها. يعني الإمام علم الناظر مسألة الشفاء. إذن الخمر أيضا خير من الماء لأنه اضطرارا أحيانا. لو ذكرت هناك رواية، نحن لا نتكلم عن الأمور الكلية، نحن مع هذه الرواية. الرواية تقول الأبوال خير من الألبان، مع أن الألبان فيها شفاء، هذا يعني أن الأبوال فيها شفاء أفضل وأكثر وأعظم من الألبان، فتكون ناظرة للاستشفاء وغير ناظرة للشرب الاختياري. إذن هذا القول الأول. القول الأول شنو؟ أبوال الإبل يجوز شربها اختيارا، واستدلوا بها رواية برواية الجعفري، وإحنا ناقشناها سندا ودلالة. القول الثاني ايش قال؟ قال أبوال الإبل لا يجوز شربها اختيارا، بل هي محرمة في حالات الاختيار، وإن كانت محللة اضطرارا. هذا القول الثاني.
واستدل أصحاب هذا القول الثاني بروايتين تدلان على عدم الجواز اختيارا. رواية سماعة التي يرويها عن الإمام أبي عبد الله عليه السلام، أقرأ لك نفس الرواية. عن سماعة قال: سألت أبا عبد الله عليه السلام عن بول الإبل والبقر والغنم ينتفع به من الوجع، هل يجوز أن يشرب؟ الإمام شنو قال؟ قال: نعم لا بأس. كيفية الاستدلال أن الإمام سئل عن الانتفاع ببول الإبل والبقر والغنم للاستشفاء من الأوجاع، فالإمام شنو قال؟ قال لا بأس. يعني شنو لا بأس؟ يعني لا بأس بشرب هذه الأبوال المن للاستشفاء. فجواب الإمام ونفي البأس والجواز مختص بحالة الانتفاع به لرفع الوجع والمرض، يعني يجوز اضطرارا أو اختيارا؟ اضطرارا. وهذا لازمه شنو؟ أنه اختيارا حلال أو حرام؟ حرام. يعني الإمام خص الجواز بالاضطرار، وهذا يعني أنه في حالات الاختيار الشرب حرام وغير جائز. هاي كيفية الاستدلال. ولكن هذا الاستدلال غير متين. لماذا؟ لأنه قد ثبت في القاعدة المعروفة: إثبات شيء لشيء لا ينفيه عما عدا. فالإمام إذا أثبت الجواز في حالات المرض هذا لا يعني انتفاء الجواز في غير حالات المرض. شنو الدليل على ذلك؟ لا يوجد هنا حصر ولا يوجد مفهوم شرط ولا هم يحزنون. الإمام قال في حالات المرض يجوز، فشلون نعرف أنه في غير حالات المرض لا يجوز؟ ماكو دلالة، ما زال ماكو دلالة. إذن هذه الرواية وهذا الاستدلال ضعيف، لأن الإمام أجاز في حالات المرض، والجواز في حالات المرض لا يستلزم عدم الجواز في غير حالات المرض، لأن إثبات حكم في مورد من الموارد لا ينفي ذلك الحكم عن غيره من الموارد. عمين جبناها. ولكن دافعوا عن الاستدلال بثلاثة دفاعات أو بثلاثة طرق. قالوا، يعني نريد نقول الاستدلال الآن. قالوا: أولا نستدل على الحصر هنا بمفهوم الوصف، لأن السائل شنو قال؟ سألته عليه السلام عن بول الإبل والبقر والغنم ينتفع به من الوجع. هاي صفة. يعني شنو صفة بول الإبل والبقر والغنم؟ ينتفع به من الوجع، هذه الصفة. وجاء الحكم من الإمام بناء على هذه الصفة. إذا انتفت هذه الصفة ينتفع به من الوجع، يعني في حالات الشرب الاختياري مو ينتفع به من الوجع. إذا انتفى الوصف فينتفي الحكم. الجواز لبول الإبل بصفة، شنو هي الصفة؟ ينتفع به من الوجع. إذا انتفت هذه الصفة انتفى الحكم. هذا الدفاع الأول، وهذا دفاع متين سليم أو غير سليم؟ هذا غير سليم، لأن مفهوم الوصف غير ثابت، غير حجة. عند المشهور مفهوم الوصف
غير حجة. الوصف لا مفهوم له، فكيف تستدل بمفهوم الوصف؟ هذا الدفاع الأول، وقلنا شنو؟ دفاع ضعيف. الدفاع الثاني قالوا نستدل بالارتكاز الذهني عند السائل. شلون يعني؟ يقول السائل المرتكز في ذهنه، المرتكز في ذهن السائل شنو؟ أن الأبوال محرمة اختيارا، ولذلك سأل عن حكمها اضطرارا. شلون يعني؟ وإلا لو كان السائل يعلم ويرتكز في ذهنه بأن هذه الأبوال جائزة اختيارا، فهل من المعقول يسأل عن حكمها اضطرارا؟ إذا كان في ذهنه يجوز شربها اختيارا، بعد يروح يسأل عن حكمها اضطرارا؟ هذا يصير غباء يعني. ليه؟ لأنه اختيارا جائزة، فليش يروح يسأل عن حكمها اضطرارا؟ ما زال سأل عن حكمها اضطرارا، إذن في ذهنه شنو؟ أنا اختيارا ما جائز، والإمام قرره على ذلك. وهذا الارتكاز العقلي وحده لا يكفي، لكن الإمام شنو؟ أقره على ذلك، لم يفصل بعد الإمام، أقره، وذلك حجة. إذن يتم الاستدلال على هذا الكلام لو ما يتم. ولكن من يقول أن الإمام أقره على ذلك؟ هو ايش قال المستدل؟ يقول الإمام أقره على ذلك بسكوته. من قال؟ الإمام ليس بصدد إصلاح كل المرتكزات العقلية عند السائلين. من يقول أن الإمام أقره على ذلك؟ إذن هذا الدفاع هم ما يفيد يعني. يبقى الدفاع الأخير الثالث. لا بأس في هذا المورد. أما شنو مرتكز في ذهنك أنا شو اللي علاقة به بعد؟ الإمام فمو كل مرتكز في ذهن يقول له أنت في ذهنك كذا وجواب كذا. أنت الإمام مو وظيفته أن يبحث عن المرتكزات عند كل سائل سائل. ثالثا الدفاع الثالث، إذا نرجع للرواية ومو في كل مورد لابد أن نتأكد أن الإمام كان بصدد، يعني في مقام، لابد من وجود ظهور أن الإمام بصدد إصلاح هذا المرتكز. هسه السائل إجا سأله أنه ينتفع به من الوجع، الإمام قال لا بأس. أما في ذهنه أنه في حالات الاختيار يجوز أو لا يجوز، فالإمام ليس بصدد بيانه، ليس في مقام بيانه، ماكو ظهور. لو كان أكو ظهور نسلم بهذا الشيء. الدفاع الثالث عن من؟ عن الاستدلال. الدفاع الثالث شو يقول السائل سأل عن بول الإبل فقط، لو جمع ثلاثة عن بول الإبل والبقر والغنم فجمع الثلاثة، والإمام شنو جاوب؟ لا بأس. ما قال فقط بول الإبل، لا بأس للإبل والبقر والغنم. وقد ثبت في محله كما مر علينا في الفرع الأول أن بول البقر والغنم لا يجوز شربه اختيارا، إذن بول الإبل كذلك، لأن السائل جمع بين الثلاثة، ما زال جمع بين الثلاثة، فحكمهن واحد. وقد ثبت أن بول البقر والغنم لا يجوز شربه اختيارا، إذن بول الإبل ايش راح يصير؟ لا يجوز شربه اختيارا، لأن السائل جمع بين الأمور الثلاثة. هذا قوي الاستدلال أو ضعيف؟ هذا أيضا ضعيف. ليش ضعيف؟ أولا الذي جمع بين هذه الأمور من هو؟ الراوي وليس الإمام. وثانيا حتى لو الإمام جمع بين هذه الأمور الثلاثة، الجمع بينها في حكم
في الحكم ينتفع به من الوجع. الإمام غير ناظر إلى حالات الاختيار. الجمع بين الثلاثة في حالات الاضطرار لا يستلزم الجمع بين الثلاثة في حالات الاختيار. هل نجدها؟ فلذلك أيضا الاستدلال ايش به؟ ضعيف. هذه الرواية الأولى على يا مطلب على عدم جواز شرب بول الإبل. قلنا يستدل على عدم جواز شرب بول الإبل اختيارا بروايتين. الرواية الأولى رواية سماعة، ورأينا أن دلالتها شنو؟ ضعيفة، طبعا إضافة إلى أنها ضعيفة سندا. ثالثا أو الرواية الثانية التي يستدل بها على عدم جواز الشرب، لأن رواية سماعة، والرواية الثانية موثقة عمار الساباطي. هم أقرأ لك نص الرواية. عن أحمد ابن الحسن، طبعا ابن علي بن فضال اللي هو ثقة فطحي، هذا ثقة فطحي. عن عمرو بن سعيد المقصود به المدائني، هم ثقة فطحي. عن مصدق ابن صدقة، هذا هم ثقة فطحي. عن عمار الساباطي اللي هو ثقة. عن أبي عبد الله عليه السلام. طبعا هذا السند يسمى في علم الرجال بسند الفطحية، يعني كلهم فطحية. أحمد بن الحسن ثقة فطحي، عمرو بن سعيد ثقة فطحي، مصدق ابن صدقة ثقة فطحي، فيسمى سند الفطحية، ولكنهم ثقات، لذلك يعبرون عن هذه الرواية بأنها موثقة. موثقة يعني رواتها من الثقات. خلينا نقرأ نص الرواية. عن أبي عبد الله عليه السلام في حديث قال: سئل عن بول البقر يشربه الرجل. فمورد الرواية عن بول البقر. سئل عن بول البقر يشربه الرجل، قال الإمام عليه السلام: إن كان محتاجا إليه يتداوى به أو يتداوى به، وفي نسخة أخرى يتداوى بشربه فلا بأس. فلا بأس. لحد الآن أكو دلالة على المطلب؟ ماكو. عن بول البقر، لكنه شنو بعدين الرواية قال: وكذلك بول الإبل والغنم. هذه الرواية سندا موثقة، دلالة من أوضح الروايات دلالة. لماذا؟ لأن الإمام شنو قال؟ إن كان محتاجا إليه يتداوى بشربه فلا بأس. فهنا نستدل بمن؟ بمفهوم الشرع. بمفهوم الشرع يعني إن لم يكن محتاجا فلا يجوز، يعني ففيه بأس، يعني يحرم. إذا لم يكن يحتاجه للاستشفاء فحرام عليه، استدلالا بمفهوم الشرع. وهذه الرواية واضحة دلالة ليس فيها نقاش. خلاصة الكلام، نرجع إلى سؤالنا الأول: هل يجوز شرب بول الإبل اختيارا أو لا يجوز؟ قلنا قولين. القول الأول يقول نعم يجوز، واستدل برواية من؟ برواية الجعفري. القول الثاني قال لا يجوز، واستدل بروايتين. الرواية الأولى رواية سماعة، والرواية الثانية موثقة عمار الساباطي. هذا سبب الكلام عن السؤال الأول. إذا اتضح ذلك نطرح السؤال الثاني: هل يجوز بيع وشراء أبوال الإبل أم لا يجوز؟ نسأل عن البيع والشراء. يقول الشيخ في البداية ينقل دعوى الإجماع، يقول: ادعى المحقق الكركي
المحقق الثاني. وكذلك الشيخ إبراهيم القطيفي ادعى المحقق الكركي في جامع المقاصد، والشيخ إبراهيم القطيفي في إيضاح النافع ادعوا الإجماع على جواز بيع بول الإبل. هذا أول ما يذكر الشيخ الأنصاري. لكن بعد ذلك يقول الشيخ المفروض أن نفصل في المسألة. شلون نفصل؟ نفصل بناء على السؤال الأول. شلون؟ إن قلنا بجواز شرب الأبوال اختيارا كما هو مقتضى رواية الجعفري أبوالها خير من ألبانها، فيجوز بيعها أو لا يجوز؟ فيجوز بيعها. لماذا؟ لأن فيها منفعة محللة مقصودة، لأنه يجوز شربها اختيارا. أما إذا قلنا بعدم جواز شربها اختيارا فهناك قولان في المسألة. القول الأول قال يجوز بيعها. ليش يجوز بيعها مع أنها محرمة شرب اختيارا؟ يقول دليلنا على ذلك الإجماع. يعني إن قلنا بحرمة شربها لا دليل لدينا إلا شنو؟ الإجماع. الإجماع المنقول الذي نقله الكركي والقطيفي يدل على جواز بيعها، ما فصلوا بعد يجوز شربها أو لا يجوز شربها. هذا القول الأول. القول الثاني قول الشيخ الأنصاري يقول لا، إن قلنا بعدم جواز شربها اختيارا فلا يمكن أن نلتزم بمن؟ بجواز بيعها. لماذا؟ لأنه إذا حرمت المنفعة الظاهرة من الشيء اختيارا حرمت المعاوضة عليه، كما هو مقتضى القاعدة التي شرحناها أمس. كلما حرم الشيء اختيارا، يعني حرمت المنفعة الظاهرة له اختيارا، حرم بيعه. وهنا حرم الشرب أو لم يحرم؟ فحرمت المنفعة الظاهرة اختيارا فيحرم شنو؟ المعاوضة عليه. إن قلت ماذا نفعل بالإجماع؟ ما أكو إجماع بالموضوع؟ لا ماكو. الشيخ الأنصاري يقول لا، أصلا لا يوجد إجماع، والدليل على ذلك هو أن العلامة الحلي وابن سعيد اللي هو الظاهر أستاذ المحقق الحلي قد خالفوا وقالوا لا يجوز بيع الإبل، لا يجوز بيع الإبل. فأكو إجماع لو ماكو إجماع؟ ماكو إجماع، لأنه خالف فيه العلامة وابن سعيد، فلا يوجد لدينا إجماع. خلاصة الكلام بول الإبل يجوز بيعه أو لا يجوز بيعه؟ الشيخ الأنصاري شو يقول؟ يقول إن قلنا بجواز شربه جاز بيعه، أما إذا قلنا بعدم جواز شربه اختيارا فالقول بجواز بيعه مشكل. لماذا؟ لأن القاعدة تقول إذا حرمت المنفعة الظاهرة اختيارا حرم بيعه. أما الإجماع فالإجماع غير ثابت. هذا تمام الكلام عن هذا الفرق. الثاني بول الإبل. طبعا الشيخ دمج المسألتين، مسألة جواز الشرب وهي شنو؟ جواز البيع. أنا فصلتهن لك، ورأسا يبدي بجواز البيع. بول الإبل يجوز بيعه إجماعا. زين، هذا إجماع منقول لو محصل؟ هذا منقول عن من نقله؟ يقول على ما في جامع المقاصد. المن جامع المقاصد؟ للمحقق الثاني الكركي، جامع المقاصد في شرح القواعد. وعن إيضاح النافع الظاهر في شرح الشرائع
لشيخ الفاضل إبراهيم القطيفي، كلاهما نقل الإجماع على جواز بيع بول الإبل. زين، ليش يجوز بيعه؟ هنا نجي نفصل. إما لجواز شربه اختيارا، يعني إن قلنا بأنه يجوز شربه اختيارا فأكو منفعة ظاهرة، وإذا أكو منفعة ظاهرة فيجوز بيعه. إما لجواز شربه اختيارا. زين، نسأل سؤال، ما هو الدليل على جواز شربه اختيارا؟ قلنا يا رواية الجعفري، كما يدل عليه. الهاء من ترجع؟ مو لجواز البيع، على جواز شربه اختيارا. قوله عليه السلام في رواية الجعفري، وقلنا رواية صحيحة لا ضعيفة؟ رواية ضعيفة. أبوال الإبل خير من ألبانها، ويجعل الله عز وجل الشفاء في ألبانها. وذكرنا المناقشات الواردة على هذه الرواية. وإما يعني إذا لم نقل بجواز الشرب، يعني بمن قلنا؟ بحرمة شربها اختيارا. زين، إذا قلنا بحرمة شربها فما هو الدليل على جواز البيع؟ لا يبقى إلا الإجماع. وإما لأجل الإجماع المنقول اللي نقل من؟ جامع المقاصد والقطيفي. لو قلنا، يعني ينسى نرجع للإجماع، لو قلنا بعدم جواز شربها إلا لضرورة الاستشفاء. زين، ما هو الدليل على عدم جواز شربها اختيارا؟ قلنا شنو الدليل؟ روايتين، رواية سماعة ورواية من؟ عمار الصاباتي. كما يدل عليه، الهاء من ترجع؟ عدم جواز الشرب اختيارا. رواية سماعة، وهي رواية ضعيفة. قال: سألت أبا عبد الله عليه السلام عن بول الإبل والبقر والغنم ينتفع به من الوجع، هل يجوز أن يشرب؟ قال: نعم لا بأس. كيفية الاستدلال شلون؟ أن الإمام أجاز في حالة، في حالة ينتفع به من الوجع، وهذا شنو معنى؟ للضرورة. أما في غير هذه الحالة فلا يجوز. احنا ناقشنا في هذه الرواية. الرواية الثانية: وموثقة عمار عن بول البقر يشربه الرجل. قال الإمام عليه السلام: إن كان محتاجا إليه، يعني إلى بول البقر، يتداوى بشربه فلا بأس. شنو هنا وجه الدلالة؟ نستدل بمفهوم الشرط. إن شرطية، إن كان محتاجا إليه، هذا الشرط الجزاء فلا بأس. فإذا انتفى الشرط إن لم يكن محتاجا ففيه بأس، يعني فلا يجوز. وكذلك بول الإبل والغنم هم نفس الحكم، إن كان محتاج إليه يجوز، وإن كان غير محتاج فلا يجوز. إذا متى يجوز؟ في حالة الضرورة، أما في غير حالة الضرورة. ولكن طبعا هذه الرواية قلنا صحيحة موثقة، ودلالتها أيضا شنو؟ أكو بها خدشة دلالية واحدة، وهي شنو؟ وكذلك بول الإبل والغنم. يحتمل أن يكون من إضافة الراوي، من كلام الراوي، وليس من كلام الإمام، كأن الرواية انتهت فلا بأس، انتهت. وكذلك بول الإبل والغنم، إذا قلنا من كلام الراوي فالرواية تسقط عن الاستدلال، ولكن الظاهر أنه من كلام الإمام فالرواية معتبرة. زين، شيخنا ما هو رأيك في المسألة؟ الشيخ شو يقول؟ يقول إن قلنا بجواز شربه، الآن رجعنا إلى البيع، يقول إن قلنا بجواز شربه يجوز بيعه، أما إذا قلنا بحرمة شربه اختيارا فلا يجوز بيعه. أما الإجماع فمناقش فيه، لأن بعض العلماء خالفوا. لكن الإنصاف أنه لو قلنا، طبعا لو قلنا بالجواز المسألة واضحة، أنه لو قلنا بحرمة شربه اختيارا أشكل الحكم بالجواز،
إن لم يكن إجماعيا، وخصوصا هو ليس بإجماعي كما يظهر يعني شنو؟ يعني ليس بإجماعي كما يظهر من مخالفة العلامة في النهاية وابن سعيد في النزهة. ينقل كلام عن العلامة، قال العلامة في النهاية: وكذلك البول يعني يحرم بيعه وإن كان طاهرا للاستخبار كأبوال البقر والإبل. فالعلامة شو يقول؟ بول الإبل حلال بيعه أم حرام؟ إذا خالف الإجماع، إذا ماكو إجماع. وإن انتفع به يعني بأبوال البقر والإبل في شربه للدواء لأنه منفعة جزئية نادرة فلا يعتد به. انتهى كلام العلامة. هذا الكلام جاب الشيخ الأنصاري يريد شو يثبت به؟ يضرب الإجماع أنه ماكو إجماع، وإذا ماكو إجماع فيجوز البيع ولا يجوز البيع؟ لا يجوز البيع على القول بحرمة شربه. طبعا أكو مسألة يعلق عليها الشيخ الأنصاري، أن العلامة من قال بول الإبل والبقر لا يجوز بيعه بمن عللها؟ ايش قال؟ قال وإن انتفع به في شربه للدواء، هذا ما يجوز بيعه. ليه؟ لأنه منفعة جزئية نادرة. الشيخ يعلق يقول له مو هي هاي العلة الصحيحة، بل التعليل الصحيح لأن المنفعة المحللة للاضطرار سواء كانت جزئية أم كانت كلية لا تسوغ بيع. بعد ما يراد تقول لي أنها منفعة جزئية، المهم مو الجزئية، المهم أن المنفعة الجائزة للاضطرار لا تسوغ البيع سواء كانت كلية أم كانت شنو؟ جزئية. وإن كانت كلية لا تسوغ البيع كما عرفت في الميزان اللي ذكرناه في كلام الشيخ. طبعا هنا أكو نكتة لطيفة هنا لا بد من بيانها، أنه ليش الشيخ هنا ركز على الجزئية والكلية. هنا عندنا احنا شو؟ عندنا حالات اختيار وعندنا حالات اضطرار. كم حالة؟ اختيار واضطرار. عندنا من جهة المنافع على نوعين، منافع شائعة ومنافع نادرة. قد صارت ذني 2 في 2 4، يعني صارت عندنا 4 فروض، صح لو لا؟ زين إذا أضفنا إليها أن بعضها محلل وبعضها محرم، كم فرض يصير؟ 4 في 2. يعني شلون 8؟ هاي ضروري تنتبه لها. منفعة ظاهرة محللة اختيارا، ومنفعة ظاهرة محرمة اختيارا، ومنفعة ظاهرة محللة اضطرارا، ومنفعة ظاهرة محرمة اضطرارا. فالمنفعة الظاهرة كم صورة لها؟ المنفعة الظاهرة 4 صور: محللة اختيارا، محرمة اختيارا، محللة اضطرارا، محرمة اضطرارا. هاي 4 صار. قبل أن ننتقل للمنفعة النادرة نجي لهاي 4. الصورة الرابعة غير ممكنة. ليه الصورة الرابعة؟ محرمة اضطرارا. ما عندنا منفعة ظاهرة محرمة اضطرارا. إذن الصورة الرابعة شنو؟ انتفت. بقت يا صورة يا صورة 3 صور. الصورة الأولى منفعة ظاهرة محللة اختيارا، حسب مقياس الشيخ تجيز البيع أو لا تجيز البيع؟ تجيز البيع. منفعة ظاهرة محللة فيجوز البيع. زين. الثاني فرض الثاني منفعة ظاهرة محرمة اختيارا فلا يجوز البيع. صورة ثالثة منفعة محللة ظاهرة، منفعة ظاهرة محللة لكن بها حالة، في حالة الاضطرار، هاي تجيز البيع ولا تجيز البيع؟ هاي لا تجيز البيع. أحسن. هاي من يا جهة؟ هاي المنفعة الظاهرة. نجي بعدين شنو؟
إلى الصور الأربعة الأخرى. منفعة نادرة محللة اختيارا، تجيز البيع أو لا تجيز؟ لا تجيز البيع. منفعة نادرة محرمة اختيارا، تحرم البيع أو لا تحرم البيع؟ منفعة نادرة محرمة، تحرم البيع أو لا تحرم؟ منفعة نادرة محرمة اختيارا، يعني تحرم البيع أو لا تحرم، مو بالجواب عن الحرمة، تحرم البيع أو لا تحرم. خلينا نجي مثالها مثل أكل الطين. أكل الطين منفعة نادرة محرمة اختيارا، فتحرم البيع أو لا تحرم البيع؟ لا تحرم البيع. ثالثا منفعة نادرة محللة اضطرارا، تجيز البيع؟ لا تجيز البيع. الصورة الأخيرة منفعة نادرة محرمة اضطرارا، هذا ممكن لو ما ممكن؟ هذا غير ممكن. من خلال هذه الصور اللي ذكرناها خلي قاعدة بذهنك. الشيخ يقول كل منفعة في الاضطرار، كل منفعة في الاضطرار سواء كانت منفعة ظاهرة أم منفعة نادرة، كل منفعة جائزة في الاضطرار سواء كانت ظاهرة أم نادرة لا تجيز البيع. هذا اللي يريد يقول الشيخ، أن المنفعة الظاهرة أن المنفعة الجائزة في حالة الاضطرار سواء كانت ظاهرة أم كانت نادرة لا تجيز البيع. وهذا اللي يريد يقوله، لأن المنفعة المحللة للاضطرار يعني في حالات الاضطرار لا تسوغ البيع سواء كانت نادرة أم ظاهرة، سواء كانت كلية أم جزئية. هذا صار واضح إن شاء الله؟ إن شاء الله. المسألة الثانية تأتي، والحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. ثم نحاول شوية نسرع أكثر ما نلحق. يا الله.